اختي قناة جزائرية وان، مرحبا بكم في وهران. راكم في السوق تاع مدينة جديدة، هذا السوق تاع مساكين ملي كانت وهران قديمة. زيد نحوس على حاجة تبيع الطعام تاع الدار، ما صبت عند خويا نقضي عليه. مرحبا بكم، فطور بكم ولا بلا بكم؟ هكا oui، انا رجل قديم شوي trop traditionnel في المأكولات ولا في السيارات، فني كل شيء. شوربة تاع اليد، شوفي تقليدية، voilà très bien. اليوم تبدلي صح. اه لا كل بوزلوف مرقه كي حمص وكاع معطر مريقل بحر باش نخرجوا في صحاح نتقهووا وكاع. الا قعدنا هكذا يموتوا بالجوع. واش بوزلوف تاع مغنيه ولا تاع وهران؟ في زوج مغنيه نفوروه معطروه بالكمون وكاع، ووهران كاين اللي يديرها مرقه كاين اللي يفوره، ça dépend هو زهره هو مرته واش دير، حادقه ماشي حادقه، ولا كانت ما دير والو اللي ياكل اخضر. مشي نشري الدواره، قال لي نبيعها لك complet بها ما عطاها له، وبها ما عطاها له شوية ما كان حاله، ايوا تعطيني غير الدواره، ما بغاش يبيع لي مشى عند واحد اخر باع لي. هذا وين بدخل السوق. واه هاك شو خويا قال لك بلا راس ما نبيعش كرعين، يدي complet ولا ما ديش، خصنا غير هيدوره. Bon السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا هنا في مدينة جديدة. راه عندنا كاع الخير هنا وكاع الخمير، والاسعار راكم تشوفوا فيها كراهي دايرة. هذه هي خويا. كيف نقول لك 200 غادي تشري. دير بامير دير. واه مدام واه. ما شري انا شاري من قبل، شاري دوك شري غير الصوالح خفاف. اللحم والصوالح كدا منهم هي. بصح من بعد ساهل الحال. تاع العشية هذيك الشامية. دارت لك مرتك ليسته نهار الاول تاع رمضان باش تشري الصوالح؟ لا انا ندير لها ليسته، خاطر دير ليسته طردني من الدار. سمعتي؟ انا درت لها ليسته اختي. انا مانيش بانكا. دير حسابك تاع المصروف. قال حبسي قال تكون ما كان والو مرنكايوا قلبي عدس. والله ولا قلبي واه مسلسلات عدس. طلعتو شريت الحوس كنجبي باش انا هذا هو اللي نشري على وحيد، هو اللي نشري عليه كل عام عليه هو. شريت déjà وهادو شريت، جيت نديهم لكنتي قالت لي شري لي، راني شريت لها، شريت لها الحوس كنجبير الفلفله حمراء الزعفران وشريت épices حريره. واه ايوا هذه هي باش نطيب. واه كل يوم كيما اليوم غادي ندير poulet farci واو معقودة حريره بوراك بريك عنابي parce que انا عنابيه. هي بريك عنابي سلطة وغدا فلفله. واه.